أخواتي، نتمنى أنكم كامل راكم بخير في هذا اليوم الرائع، يوم أول رمضان. نقول لكم رمضان كريم، ربي يدخلوا علينا بالصحة والهنا إن شاء الله، وربي يقدرنا على صيامه وقيامه ويتقبل منا إن شاء الله صالح الأعمال. وصفة أول يوم لهذا الشهر الفضيل اخترت لكم حاجة حلوة اللي هي بريوش رائع اقتصادي جدا والنتيجة مذهلة. راح تجربوه وراح تشوفوا النتيجة بعينكم. راح نشوفوا المقادير وطريقة التحضير. مقادير جد بسيطة. عندي كاس حليب دافي، كاس ماء دافي، ونص كاس من الزيت. راح نحط كذلك 5 ملاعق من السكر، ملعقة كبيرة من خميرة الخبز. وإذا كان يعني الكوزينة تاعك باردة تقدري تزيدي ملعقة وزيدي لها شوية. نخلط هذه المقادير، راح نغطيها ونخليها مدة 5 حتى 10 دقائق ونولي لها. هنا بعد ما فات هذاك الوقت جيت خلطتها، حطيت بياض بيضة ونخليو الصفار نديروه من الفوق فوق البريوش. وهنا حطيت 2 ملاعق صغار تاع ملح، وراح نبداو نضيفوا الفرينه. هنا انا حسبت لكم الكيسان قداش درت. هذا الكاس الاول درت 6 كيسان، والكاس السابع حطيت منه شويه فقط. سا ديبون الفرينه، هي تاخذ نورمالمون بين 6 حتى 7 كيسان. دوك تشوفوا القوام تاع العجينه. هذا هو قوام العجينه. هبطتها في سور البلان دو طرافاي وحاولت تلمها شويه. من بعد حطيت لها ملعقه كبيره من المارغرين اللي تكون طريه، وكما راكم تشوفوا راني ندخل فيها حتى تدخل مليح مليح هذيك الزبده باش نحبس. يعني مش حتاخذ لكم وقت، تمتم راح تدخل. ونحطوها في نرجعوها في الغيسيبيون هذاك ونغطيوها ونخليوها تخمر حتى يتضاعف الحجم نتاعها. هنا هاكم تشوفوا مازالت شويه، قلت نزيد نعجنها حتى تولي شويه ملسه ونحطها في الريسيبيون هكا. شوفوا القوام تاع العجينه ونخليوها تخمر ونرجعوا ليها فيما بعد. هنا بعد ما خمرت العجينه وضعف الحجم تاعها كما راكم تشوفوا، راح نهبطها فوق لو بلان دو طرافاي وراح نديرو كلي حربوش كبير باش يجيني فقط يعني الاقسام اللي نقسمهم يجيو متساويين بهذا الشكل. نحاول نديرو هكا. راح نقسمو الى 12 جزء هكا. قسمت على زوج على زوج، كل زوج راح نقسمهم على 3. الان راح نديرهم كرات. شوفوا الكره قدماش تجي، نوريها لكم في يدي. نديرهم كامل كرات بهذا الشكل، نخليهم يريحوا مدة 5 دقائق، ماشي يخمروا، يريحوا فقط باش يعطيوك الخدمة. وراح تبداي تشكلي فيهم. انا درت كنت راح ندير يعني ندير شكلين فقط، مي الاولاد حبوا بالشوكولا فزدت درت زوج اخرين بالشوكولا. هنا راح نحل العجينه. صدقوني العجينه تعطيكم كميه كبيره، ويعني في اليد في الملمس تاعها كي تخدمي بها بعد راح تحسي يعني باللي نتيجه صح راح تكون ناجحه. والخبز تاعكم راح يجي خفيف صدقوني هايل بزاف، ما كومش راح تندموا عليه. تحلوها بهذا الشكل يجي شويه اوفال. وراح نحطو مارغرين عاديه تكون بحراره الغرفه، نطليها بالبانسو. هذا هو اللي راح يدير الفرق في البريوش هذا. من بعد راحين تلويوها بهذا الشكل. وانا اخترت هذا ندير هذا الشكل الحلزوني وشكل اخر دوك نشوفوه مع بعض. حاولوا تعطوها الطول كما حابين الحبه تاعكم. ومن بعد راح ندورها بهذا الشكل. كي نوصل للاخر راح ندخلو من تحت هكا، والصوره يعني راهي واضحه. الشكل الثاني راح نحلو بنفس الطريقة، يعني يكون اوفال. وراح ندير كذلك بالبانسو لا مارغرين اللي تكون طرية كما المارغرين اللي درناها في لاباط في الاخر.
ما تحتاجيش بزاف هنايا كيما هذا كامل، يعني العجينه كامل اللي درتها دات لي بالك مغرف كبيره، هذا مكان راح نطليها هكا بالبانسو. شغل هذه كي تلويها تدوريها راح يجي كلي فيطاج كلي طبقات ويجي خفيف من داخل. هذه العمليه راح تدير فرق كبير في البريوش. نخليو الفتحه هذيك من تحتها، وراح نجيبو كوبات ولا موس، جو بريفير كوبات خير، ونقصو هذا البودان على زوج هكا ونحلوه، وراح نضفروه بهذا الشكل. ومن بعد في الاخير الجهه اللي كملنا بها هي اللي نبداو بها ندورو هكا حتى للاخر نهبطوه ندخلوه من تحت. وهذه هي النتيجه. وهذه حبه اخرى. هذا بس ما كنتش راح نديرو صراحه، كنت راح ندير هذوك لي دو برك، مي الولاد حبوا بالشوكولا فاضطريت اني نديرو بالشوكولا. هو يعني البريوش تاع الشوكولا راه هو كي غوسات واحده اخرى راح نديرها لكم ان شاء الله، ماهيش هادي. لكن درته لهم فقط. راكم تعرفوا الاطفال يحبوا الشوكولا بزاف، فدرته لهم بهذا الشكل، درته على شكل باغيت. ودرت كذلك هادو كور كيف حطيت فيهم شوكولا وقفلتهم. راح نخليوهم كامل في البلاطو، نديرو له بابي كويسون، نخليوهم حتى يضعف الحجم نتاعهم. بعد ما خمروا كما راكم تشوفوا وضعف الحجم نتاعهم، الان راح نطليهم. هنا درت صفار بيضاء وحطيت معاها القليل من القهوه وشويه تاع الحليب، وراح نديرهم هكا بالبانسو فقط. كي يعودوا خمروا لازمكم تسيسوهم، مش كيما اذا طليتوهم قبل ما يخمروا. راح نحطهم يطيبوا ونشوفوهم في صحن التقديم. بعد ما خرجتهم من الفرن حطيتهم فوق اون غري وهما سخونين، حطيت لهم لا كونفيتور بالبانسو. اذا عندك ناباج حطي، اذا عندك عسل حطي، ما كيش حابه تحطي تقدري ديري باك سكر غلاس من الفوق. يعني هنا كيما تحبي ديري لهم من الفوق ديري لهم. صدقوني كي تهزوهم من البلاطو بعد خفاف كي الريشه، خفاف خلاص. وكانت هذه هي النتيجة النهائية كما راكم تشوفوا. بريوش شفتوا كي تاع برا يبعد وبمقادير جد جد بسيطة. هنا راح نقسم لكم الساع نتاع الشوكولا تشوفوا كيف يجي. كما قلت لكم الوسط تاع البريوش تاع الشوكولا اي مش هادي، معليش مي درتها الدراري برك نفرحهم. وهذا الشكل النهائي الثاني. شوفوا كيفاش يعني يجي، الله يبارك، يعني روعة روعة. واحد الخفة وواحد الهشاشة والذوق رائع. نتمنى فعلا انكم تجربوا، راح ينال اعجابكم صدقوني. ما بقى لي غير نقول لكم صحة بعد فطوركم، ونتلاقاو في وصفات اخرى ان شاء الله. الى اللقاء.